فلان وعلان علي. قلت له ما تسمع كم عليه. هو ايش قال لك؟ قال صدقت انت تبيع حشيشه؟ ايه. قلت له وين حشيشه؟ وين شايفه شايفتني. حفلتهم ابو العباس، حفلتهم ابو الحسين والرضيع اذكر. ايه. وفاطمة. شنو قلت ما تساعدكم حي؟ درس لبي. قالوا له هيك وهيك وهيك وعلان وخراع. قال هاي طول 2 5 مدى 10. قلت مع السلامة، قالوا مع السلامة ستار. زين هم قال شنو انا عالمي؟ شب خل ستار يسولف. اجل انا عالمي راح مشيت ذاك شو اسمه ليش اهل النجف متروسه عمايمها وما ادري شنو، وراح اقول لك شني؟ مو اكو صلاة مال الوهابية لا يذكرون بها الامام علي. ايه. لا يعني هاي جهنم ذولا. اي فانت صلاتك شلون قلت لهم عليها؟ هيك وهيك وهيك. شلون ما الشيعية الصلاة الاصلية مالتك ادري بيها. هاي شوف لا افرق بين السنيين او شيعيين او عالميين. ذولاك وهابيين يعني تصير سعودي؟ وين هذا؟ وين سعودي انت؟ وين؟ تصير وهابي؟ وين؟ وجماعة العريري وهاي ربعه؟ وين العريري؟ هذا الوهابي. وين هذا وين؟ مع التلفزيون يحكي على الشيعة. وين هذا؟ يحكي على الإمام علي. في مكة؟ اي. هم بعده؟ ها. ليش ما يجي ليش؟ خلينا ناخذ راسه. هو يجي حده غير يخاف. اي فسولف لنا شلون صديتهم بالصلاة الشيعية؟ شلون قلت لهم؟ شلون؟ قلت لهم والله ربي محمد نبي وعلي إمامي وفاطمة الزهراء العلوية الاسدية، كل امام معصوم حجه ابن. هذول السعودية ما يرضون ولا يموتون منه. كمل احرق قلبهم، هذا راح يودي الوهابية القواويد. السعودية؟ ها ها والله قواوي وهابية شاشين. يلا سولف كمل. يلا اخوي. الله ربي والزهراء امامتي والحسين بن علي وجعفر الطيار طالب الجنة. نعم نعم. وبعد تحترفون بجعفر الطيار يوم ماكو. وبعد ومحمد نبي، اجيب عمر بن سعد. كيفك انت يا عمر بن سعد وعلي. اي نعم. ابن الحسين. نعم. قاتل عمر بن سعد وعلي الكرار. نعم. تعاركوا ذولا صحبان. نعم نعم. وبعد شو تقول بالصلاة؟ هاي الصلاة. الدعاء، سمعهم الدعاء. يا الله يا محمد يا الزهراء يا سكنه يا فاطمة ام العليله وطوعه كل هاي. نعم. والسلام. والسلام عليك يا عزرايين، والسلام عليك يا سفرايين. ذولا. نعم. من تمشي للميمونه مثل فجر يحاسبونك غادي بيوم القيامة. اي والعفاريت. هاي عفاريت، هاي هيك يعيرون. شلون تسلم عليهم؟ سلام الله على العفريت والسلام الله على العفريت. نعم. نعم. وبعد. نعم نعم. بعد. هاي مبالاة. والآيات، الآيات. أنا الآيات ما أعرفها. الآيات القرآنية. من قريش وبريش. نعم. مريش. نعم. قريش ما قال لك عن والديك. إيه؟ بالسعودية قاتلوا الإمام علي. سالفة هاي لما يطلع صاحب الزمان. ان شاء الله مو زينة. ليه يطلع صاحب الزمان؟ ايش تريد منه؟ اخ خليه يجمد يجمد. مثل كبر شلون تزت الدنيا. بعد انت مش شايف بالعراق. يقول لي واحد شوف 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 هاي، شوف الامانة بس، شوف شوف بس مشتري، ماشي للزيارة ماشي للجيش، شوف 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 انا سيارة وحده ها لا تطلع. شنو بس شنو انا رفيق؟